كنحددو هنايا جي اللي هو لونياج دو بوان. صافي ساهلة بكل بساطة. كتشوفو لو مويان لقينا هو 9.8. كتشوفو المويان ديال إكريك 48.8 وكتلاقيهم كتعطيك هنايا كتجينا واحد النقطة ديال جي. دابا غندوزو لا تخوازيام كيستيون. قالك troisième, عفوا quatrième question déterminer la droite de régression. donc باش نحددو الضوات 4. أول حاجة إكريك سيغ إكس. أول حاجة كديرو إكريك تيكال أ إكس بليس بي. تحديوها بهادي. غنشوفو أ عارفين بلي أ كتساوي هو الكوفاريونس ديال إكس إكريك سيغ الفاريونس ديال إكس. دونك شنو كتساوي هي الباغ ديال إكس إكريك موان لا مويان إكس فوا لا مويان إكريك على الفاريونس. شنو كيساوي الفاريونس؟ كيساوي هو إكس كاري باغ موان لا مويان أو كاري. أ كيساوي. دونك دابا غنرجعو للطابلو ونحسبو إكريك في إكس في إكريك باش إكس في إكريك باغ. دونك إكس في إكريك باغ لا مويان ديال إكس في إكريك باغ. دونك غنرجعو للطابلو نحسبوها هي هادي. هنايا كديرو 5 في 25 في 27 عفوا 5 فوا 27 شحال غتعطينا؟ هي 135. 8 في 35 280. 10 في 52 هي 520. 12 58 هي 696. 14 72 هي 1008. هنايا غنديرو الطوطال. دونك شحال غيعطينا الطوطال؟ 696 بليس 520. الوغ الطوطال عطانا 2639. هادشي اللي عطانا الطوطال. دابا غنشوفو لا مويان ديال إكس إكريك. شنو غنديرو؟ غنشدو هاد 2639 وكنقسموها على 5. دونك غتعطينا هي 527.8. هادشي اللي عطانا المويان ديال إكس إكريك. دونك غنشوفو حنا حسبنا المويان ديال إكس إكريك. غنرجعو لهنايا ونديرو التطبيقات هادي ديال لا مويان ديال إكس إكريك باغ. لقينا بلي 527.8. 527.8 موان لا مويان دو إكس شحال عندنا؟ هو 9.8 فوا 48.8. باقي ما حسبناش إكس أو كاري باغ. دونك إكس أو كاري باغ غنرجعو نحسبوها هنايا. فقط كتشدو لا موداليتي ديال إكس وكديرو لها أو كاري. دونك 5 أو كاري هي 25. 8 أو كاري اللي هي 64. 10 أو كاري هي 100. 12 أو كاري 144. 14 أو كاري هي 196. وهنايا غنديرو التوتال. دونك ملي نديرو التوتال غنقسمو على 5 باش تعطينا لا مويان ديالها.
دونك عطاتني في التوتال هي 529 والموين اثنين. ما خصكم تشوفوا الموين عطاتني هي 105.8. الشي اللي عطاتني في اكس او كاري. دونك غنرجعو لهنايا الأ. دونك شنو عندي هنايا؟ عطاتني 105.8 ناقص لا موين، دونك هي 9.8 أو كاري. دونك أشحال غتخرج لي؟ أ كتساوي هي 5.078. هادشي اللي كتساوي أ. دونك دابا ملي حددنا أ خصنا نحددو بي. دونك بي شنو كيساوي؟ هي إكغيك لا موين دو إكغيك هنا كدير با موان موان أ إكس اللي هي غنعوضو هاد أ اللي هي 5.078 في إكس بار. دونك غنديرو إكغيك بار ديجا عندنا اللي هي 48.8 ناقص 5.078 فوا إكس بار هو 9.8. دونك بي شحال كتساوي لنا؟ هي ناقص 0.964. دونك لقينا أ ولقينا بي. ألوغ غنرجعو ألوغ ديال إكس سيغ إكريك. دونك إكريك شنو كيساوي؟ إكريك كتساوي هي 5.078 إكس عفوا منديروش هنا با موان هي 0.964. احنا حددنا لا droite دو ريغريسيون. دابا غندوزو السؤال الخامس. السؤال الخامس ريبريزونتي لا droite دو. دونك السؤال الخامس شنو قالك؟ قالك ريبريزونتي لا droite ديال إكغيك سيغ إكس سيغ لو غرافيك دو لا كيسيون 1. دونك شنو غنديرو هنايا؟ فقط يعني كتشدو هاد هاد المعادلة كتعوضو فيها كتعوضو هنايا مثلا غتعوضو إكس كتعوضو بالقيمة ب5 باش نديرو باغزومبل. مثلا كتشد إكغيك غنشوفو إكس نديرو أون بوز إكس إتيكال 5. لا موداليتي إكس إتيكال 5. دونك شحال كيقابلها؟ دونك إكغيك شنو غتساوي لي؟ هي 5.078 فوا هاد إكس كنعوضوها ب5. فقط كتعوض إكس بالقيم ديالها موان 994. دونك شحال غتخرج لي هنايا؟ 5.078 فوا 5 على 0.964 هي 24.426. دابا غتجي لهنايا ديجا تراسيتيه هو. غتجي لهنايا كتشوف إكس هو 5. كتشوف هنايا 24.42. دونك غتجيك هنايا نطلق. ونفس الطريقة يعني للنقط الأخرين فقط كتعوض في ديك المعادلة اللي عندنا. دابا غندوزو الكيسيون السادس. الكيسيون 6 شنو عندنا؟ دونك الكيسيون 6 لا كوفيسيون دو كوريلاسيون لينيير يعني إغ
شنو غنديرو العلاقة ديال إغ هو الكوفاريونس ديال إكس إكغيك على الجذر ديال الفاريونس إكس فوا الفاريونس ديال إكغيك. شنو كيساوي؟ ديجا عندنا الكوفاريونس ديال إكس إكغيك ديجا حسبنا. دابا خصنا فقط الفاريابل ديال إكغيك. دونك هذا كيعطينا 49.56 على الجذر ديال فاريونس ديال إكس ديجا حسبنا، باقينا الفاريونس ديال إكغيك. كيفاش كنحسبو الفاريونس ديال إكغيك؟ كيفاش كنحسبو الفاريونس ديال إكغيك؟ الفاريونس ديال إكغيك شنو كتساوي هو إكغيك نفس الطريقة باش حسبنا الفاريونس ديال إكس، إكغيك أو كاري با موان لا مويان ديال إكغيك فقط. يعني هذه هي الطريقة باش كنحددو شنو غيساوي لي هنايا. غنرجعو للطابلو باش نحسبو هاد إكغيك أو كاري. دونك هذا هو الطابلو صح. كنديرو دونك غنحسبو إكغيك أو كاري. دونك الفاريابل ديال إكغيك هو هذا 27 أو كاري شحال كتعطينا؟ هي 729. 35 أو كاري غتعطينا هي 1200. سمحولي إلا كانت تعطل عليكم، هنايا غتعطينا 3364. وهنايا في 5 غتعطيلي هي 5184. وهنايا كنديرو الطوطال غتعطي هي 13206. فقط هنايا في المويان كنقسمو على 5. دونك كنقسمو هادي على 5 تجيني 2641.2 احنا حسبنا. دابا شنو غنديرو؟ غنديرو 2641.2 موان المويان أو كاري هي 48.8 أو كاري. دونك الفاريونس ديال إكغيك شحال كيساوي؟ الفاريونس ديال إكغيك كيساوي ليه هو 259.76. هذا هو الفاريونس ديال إكغيك. والفاريونس ديال إكس حتى هو خاصني نحسبو. الفاريونس ديال إكس هو إكس بار إكس أو كاري بار موان لا مويان كاري. دونك شحال كيساوي؟ كنعطيكم النتيجة وغيعطيني هو 9.76. ألوغ دابا غنرجعو للعلاقة ديالنا اللي هي ديكال كوفاريونس. لقينا بلي 49.56 على الجذر ديال 9.76 فوا 259.76. دونك كنحسبوها غتعطيني هي 0.984 كتساوي 98.4%. هادشي اللي كتعطيني إغ. شنو قالك من بعد؟ قالك كومونتي. دونك في الكومونتير شنو غتقول في الكومونتير؟ فقط غتقولوا بلي لو كوفيسيون دو كوريلاسيون لينيير اي تري فورت اي تري بوزيتيف. دونك اي تري فورت اي تري بوزيتيف. غندوزو للسؤال الأخير اللي هو السؤال 7. دوني ان بروفيزيون. هو السؤال 7. دوني ان بروفيزيون دو طوم دو
préparation d'une commande sachant qu'il y a 25. دونك عطونا 25. فقط هنايا غنديرو تطبيق العددي ديال المعادلة اللي شرحت لنا. دونك شنو عندي بلي إكغيك إتيكال شنو كتساوي إكغيك إتيكال أكس بار بليس بي. من هنايا كنطلقو من هاد. أنا لقيت ديجا في السؤال اللي قبل شنو لقيت بلي إكغيك بار شنو كتساوي هي لقيت بلي 5.078 فوا إكس. دونك إكس هنايا شحال عطاتني، عفوا هنايا مغاديش ندير شنو عطاها ساشون كيليا كولي طيب. دونك أنا نعوضو ديك إكس ب25 عطاوها لي موان 0.964 هذه ديال بي. دونك إكريك شحال غتساوي لي هي 100 كنظن 125.984. دونك أنا لقيت إكريك ديالي. هادشي اللي كاين في هاد ليكزيرسيس 3. المهم اللي ما فهمش شي حاجة كاين الرابط ديال الصفحة في الفيسبوك، تواصل معايا غير تمايا وانا نجاوبو. وشكرا لكم بزاف وبالتوفيق للجميع والسلام عليكم.